فقد زحفوا بطريقتهم آلاف الكيلومترات شمالا حتى وصلوا إلى العاصمة الرياض بمساعدة مواطن لا يستشعر فداحة الجرم، حتى تمركزوا في بعض أحياء الرياض الجنوبية بشكل علني، يعيشون بين الناس ولا يحتاج الأمر إلى جهد لكي يشاهدوا، ويتواجدون على شكل مجموعات صغيرة وكبيرة على جنبات الشوارع. ومن باب الإنصاف يجب القول أن من بينهم مهاجر مسالم جاء لطلب الرزق الحلال وبحثا عن لقمة العيش بعيدا عن الإجرام وعالم الجريمة. وصولهم للعاصمة ما هي إلا رسالة مفادها أن الأمر مرتبط بالأمن القومي. اطلعنا على تقرير أمني كتبه عضو المجلس البلدي بالرياض الأستاذ فهيد السبيعي، وقدمه في وقت سابق إلى الجهات الأمنية مستبقا الأحداث ومحذرا من ازدياد أعداد المتسللين وازدحامهم في أحياء جنوب الرياض، ومفصلا حجم المشكلة وملاحظاته وتوصياته التي تدل على اقتراب خطر يهدد العاصمة من جهتها الجنوبية. الجنسيات عندنا متعددة، وإن كان الغالبية من الإثيوبيين، ومع الأسف الشديد أنهم غالبيتهم خادمات المتهاربات والعمال المتهاربين فلهم أغلبهم يعملون في هذه الأحياء. الإثيوبيين بالذات يمكن لاحظت بعضهم مع الشاكوش. تعرف ما معنى الشاكوش؟ الشاكوش معناه هو عبادة، لأنه على شكل صليب، على شكل صليب، وهو سلاح إذا ضرب به قتل، وفي نفس الوقت لو إذا مسك معه ليس مع سلاحا عليه حد ولا عليه جريمة، فهو يمشي به، وإذا مر بأحد الناس وتأكد معه مبلغ من المال ضرب على رأسه حتى يدوخ ثم أخذ ما معه، فإن عاند قتله وهرب كأنه لم يفعل شيء. وحصلت جرائم؟ نعم حصلت جرائم، وعندي الموظفين في المكتب الآن ذكروا أنهم رأوا في شقة هنا في عند بيت الموظف حقي 2 مقتولين في الشارع عند باب الشقته. من المقتولين منهم فيهم يعني جرائمهم تتعدى للمواطنين والجنسيات الثانية ولا بينهم؟ أكثرها فيما بينهم، تصفيات فيما بينهم، خطف فيما بينهم.